ज़मीं वाले फलक वाले दीवाने सारे तेरे ने रब फरमाया महबूबा ज़माने सारे तेरे ने मैं खालिक सारी दुनिया दा बेशक तुम सारी दुनिया दा किसे मंगते ना मोड़ी खजाने सारे तेरे ने। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। फरमाया महबूबा महबूबा ज़माने सारे तेरे ने अज़ाना विच नमाज़ा विच दरूदा विच सलामा विच हर पासे गूंजन तराने सारे तेरे ने जब फरमाया महबूबा ज़माने सारे तेरे ने अमीरां नाल मोहब्बत हर कोई करदा है लोगो गरीबां नाल महबूबा याराने सारे तेरे ने रब फरमाया महबूबा ज़माने والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس الله أكبر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون إن رحمة الله قريب من المحسنين
دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ما كان محمد صلى أبا الله عليه أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد وهو السميع البصير بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم الحمد لله رب العالمين الرحمن محمد وعلى آله اللهم أنت السلام ومنك السلام تبارك يا ذا الجلال والإكرام آمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار آمين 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 آمین آمین تمام کی نیک خواہشات تمنائیں اور آرزویں پوری فرما آمین الہی العالمین کا یہ خیرات کرنا اپنی بلند بارگاہ کے اندر فرما آمین الہی العالمین جو کچھ مانگ سکے وہ بھی عطا فرما اور جو نہیں مانگ سکے ہمارے لیے بہتر مولا وہ بھی مانگے عطا فرما الہی رکھنا شان دے توڑی نالی مان دے صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سیدنا مولانا محمد وعلی آل محمد اجمعین لا الہ الا اللہ